تخيل تقدر تنشر آيات القرآن بشكل جميل من غير ما تعرف مونتاج. في الفيديو ده هوريك طريقة بسيطة تخليك تعمل فيديوهات جاهزة للنشر بآيات القرآن بشكل منظم واحترافي. فيلا بينا نبدأ على طول. في الخطوة الأولى هندخل مع بعض على الأداة الموجودة هنا دي اللي اسمها قرآن 5 دي، اللي هي صانع فيديوهات قرآن. طبعا مش أنا يا جماعة اللي عامل الأداة دي، ولكن جزا الله خيرا اللي عامل الأداة دي وربنا يجعله في ميزان حسناته. هسيب لكم طبعا لينك الأداة دي في الديسكربشن بتاع الفيديو. الموضوع يا جماعة سهل جدا جدا. هتنزل كده تحت خالص هتلاقي حاجة اسمها من اليمين هنا الإعدادات بتاعة التلاوة. ممكن تختار الشيخ اللي أنت عاوزه، طبعا بأصوات قراء كتير جدا متنوعين ومختلفين زي ما أنت عاوز. طبعا لو أنت مش لاقي الشيخ اللي أنت عاوزه ممكن تكتب هنا اسم القارئ من الجزء اللي فوق ده فيظهر لك القارئ على طول. أنا مثلا وليكن مثلا هاخد الشيخ اللي هو أبو بكر الشاطري ده على سبيل المثال. هاجي أنا من الجزء على اليمين ده اختار بقى اسم الصورة، دوس كده كليك على الصورة واختار بقى الصورة اللي أنت عاوز تعمل منها الريل القرآنية دي، ولكن مثلا اختار مثلا سورة البقرة. وطبعا أول ما تختار الصورة اللي أنت عاوزها هتبدأ يقول لك بقى أنت عاوز من الآية رقم كام الآية رقم كام. طبعا ابدأ اختار من آية كذا لآية كذا، وهنا طبعا بيوضح لك عدد آيات السورة نفسها بتاعت سورة البقرة. مثلا على سبيل المثال مثلا أنا ممكن أقول له مثلا عاوز من الآية رقم 1 للآية رقم 5 على سبيل المثال. يعني تحت هنا شوية هتلاقي بدأ يديك الآيات المختارة اللي أنت اخترتها من آية رقم 1 لآية رقم 5 بالشكل ده. طبعا أنت ممكن تختار أي آية أنت عاوزها وممكن تختار أي سورة أنت عاوزها. هتيجي في الجزء اللي في النص ده اللي هو إعداد الفيديو نفسه. طبعا في هنا كده مجموعة قوالب، لو ضغطت كده هتلاقي كده في مجموعة قوالب موجودة. مثلا ممكن تختار مثلا قالب زي ده الذهبي ده مثلا. هتلاحظ القالب أول ما بتختاره بيسمع معاك في الجزء اللي على الشمال ده. أي حاجة أصلا أنت بتعملها جوه التطبيق ده بيسمع معاك في الجزء اللي على الشمال ده. ممكن طبعا تختار ذهبي كلاسيكي، ممكن تختار اخضر اسلامي، شايفين اختلف ازاي. ممكن طبعا تختار من باقي الالوان الموجوده او القوالب الموجوده عندك هنا. لو انت مثلا عايز تعمل حاجه للمونتاج مثلا او تاخدها على برامج مونتاج ممكن تخليها كروما على سبيل المثال يعني، ولكن مثلا انا هخليها مثلا اخضر اسلامي. هتيجي هنا بعد ما تختار القالب ده اختار بقى الالوان الموجوده عندك. طبعا دوس كليك على كلمه الالوان هنا هتلاقي عندك بدا يطلع لك نمط الزخرفه. الزخرفه طبعا الموجوده هنا في الجزء من ورا هنا. لو ضغطت كليك على نمط الزخرفه هتلاقي فيه كذا شكل ممكن تختار منهم ارابيسك مثلا او اي شكل تاني. ولو مش باين عندك هنا ابدا علي كده في الكثافه هنا بالشكل ده. شايفين الزخرفه اللي ورا دي كلها دي الزخرفه اللي بتظهر معايا. طبعا انا بقلب فيها زي ما انا عاوز. اختار الشكل اللي انت عاوزه. ولو انت مثلا عايز تقلله شويه ممكن تقلل الاوباسيتي او الشفافيه بتاعت بتاعت الزخرفه دي. وطبعا ممكن تتحكم في درجه اللون زي ما انت عاوز. يعني بص انت ممكن تغير حرفيا اي حاجه انت عاوزها براحتك يعني. هتيجي هنا في صور الخلفيه، لو انت عندك مثلا صور عايز تحطها في الخلفيه من ورا فممكن ترفعها في الجزء ده هنا. لو عاوز اختار اكتر من صوره دوس هكليك على كلمه اضافه صوره بالشكل ده. ولكن مثلا اخترت صوره زي كده مثلا، شايفين الصوره اللي اخترتها هنا سمعت معايا في الجزء اللي على الشمال على طول، وكده بقت الايات القرانيه وراها خلفيه بالشكل ده. طبعا ممكن تبدا تلعب في درجه الشفافيه بتاعتها بحيث ان هي تبقى شفافه شويه او الصوره واضحه قوي، فطبعا حسب ما انت عاوز. وهنا بقى الجزء ده حلو قوي ان انت ممكن تعمل حركه للصوره بسيطه. هنا بدون حركه اختار مثلا الكين بيرن ده مثلا، التأثير كده بيقرب شويه من الصوره. لو مش ملاحظه ممكن تسرعه من هنا عن طريق انك تخليه سريع بتلاقي التأثير بقى اسرع. عاوز تبطئه بطئه من هنا. وممكن طبعا تختار من باقي الحركات الموجوده عندك تكبير مثلا، يعمل زوم ان، يعمل زوم اوت، او تحريك او دوران. اختار الحاجه اللي انت اللي انت عاوزها. وطبعا في حاجه اسمها الاعداد بتاعه النص. لو ضغطت كده على اعداد النص ممكن طبعا تكبر في حجم الفونت نفسه كده. لو كبرت كده شايفين بيحصل ايه على الشمال عندي بيكبر معايا. ممكن طبعا تختار هنا نوع الخط، يعني في اكتر من خط. في الامير القراني، في هنا برضو خط عثمان، في اكتر من خط يعني. ممكن تختار منهم الحاجه اللي انت عاوزها. ممكن مثلا النسخ ده حلو قوي. طبعا ممكن تغير بقى في لون النص ولون التمييز زي ما انت عاوز. طبعا هنا بقى اعداد الخط المتقدم ده لو انت عاوز الخط يبقى سميك شويه عريض مثلا او عادي. شايفين عادي يعني ما بقاش سميك قوي. ممكن تخليه خفيف، ممكن تخليه زي ما هو عادي. ممكن تغير بقى ارتفاع السطر مع بعض، يعني المسافه بين السطور، المسافه بين الحروف ممكن توسعها او تضيقها. عدد الاسطر لكل شريحه ممكن تختار كم سطر في الشريحه الواحده. فممكن تغير حرفيا كل حاجه. ممكن هنا ان انت تغير اي حاجه انت عاوزها. بعد كده بختار على جوده فيديو والتصدير بالشكل ده. طبعا هنا هتختار بقى المقاس، وخد بالك بقى في حته المقاس ده. لو انت هتنشر على يوتيوب هتختار المقاس ده. لو انت هتنشر على الريل او الانستجرام او تيك توك هتختار مقاس الشورت اللي هو العادي. طبعا اختار اعلى كواليتي اللي هي 1080 او مثلا 4K زي ما انت عاوز طبعا. ولكن مثلا خليها 1080 يعني مفيش مشكله. هتيجي تحت كده شويه وتختار حاجه اسمها تصدير الفيديو بالمنظر ده، وهتنتظر كده لمده ثواني لغايه لما يخلص التحميل بتاع الريل اللي انت عملته. كده هو خلص الفيديو معانا. تعالى كده نشوفه مع بعض. ألف لام. زي ما انتم شايفين كده النتيجة يا جماعة رائعة جدا وممتازة جدا. أشوفكم على خير. سلام.